صاحبي انك لعيب والله، انك لعيب لعيب لعيب، بتفش القلب والله. اللي قدامه ما صابه، ما صابه لك، ما صابه خصمه والله، ما صابوه والله. الله يعطيك العافية ويسلم ايديك ويرزقك، وشكرا شكرا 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 من كل قلبي على هيك فيديو، لانه هذا الفيديو يعني دعم، دعم نظامي، دعم بكل ما تعنيه الكلمة من معنى، دعم معنويات، دعم سندويشة بدك تلفها بتدعمها هيك بتعبيها، هذا هيك معلم عبانا هذا. شباب وبنات، كيفكم؟ معكم رايدن. من فترة اسبوع قدمت فيديو لل clan، وكانت ردة الفعل من سامر وعضوات ال clan باردة بصراحة. ماشي. ردة فعلهم شجعتني لحتى اقدم فيديو تاني. قول يا أنا رب. اكتشفت كتير اخطاء في لعبي، وخلال 5 ايام الماضية قدمت افضل ما عندي وصورت لقطات خاص نص لل clan. واتمنى اخي ابو سامر تتابع الفيديو للاخير وتعطيني رايك. وهلا بتركك تفضل. مع الاحصائيات. يلا يا رب. حلو. جديد هذا الموسم 5، موسم 18، موسم 17، بلعب لعبة من ال season الرابع، تقييم S. وهلا اخي ابو سمرة بتركك مع المقطع، مشاهدة ممتعة. شوف هذا الزلمة كيف مقدم اخي، شايف؟ يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. يا يسعد دينك، يسعد دينك، شو حلوة هاللقطة، يا سلام. Oh my god, shit, shit. شت شت شت. يا شو هاد؟ يا عمري انا. يسعد دينه. يسعد دينه، يسعد يا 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 شو عم يعمل؟ ذكرني بلعبة بالاثنين اصابع. ايه والله هلا بدي اقول لك، ذكرني بالفيديو اللي نشرته. بدأ headshot. ليك مقواهم اللي قدامه. ايه. يا اللي قدامه، ليك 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 فليفلة. يسعد دينه يا عمري يا عمري. والله علم عليهم والله، والله علم عليهم والله. يي يي مكن ليك ليك ليك. لا ما شاء الله، هذا ما شاء الله. شايف على المدار؟ ما بينلقط بالمواجهة القريبة مثل الزيبق. ما شاء الله كان على هاللعب. عمل لي ضده قبل شوي squad يا زلمه من العيار الثقيل. والله مرعا مرعا. سعد دينك اسطورة والله، اسطورة. لاعب معلم ما بتختار غيره. طلع طلع طلع. شبو شبو شبو. طلع يا زلمه فرم الدنيا. ما عم يفهموا عليه، ليك ما عم يتدمج. ما عم يحسوا يصيبوه. فات مليون حيط ما عاد لقاه. ما عاد سلاح يضرب. حاسس بده يحمل 4 أسلحة. ايه. يا عمري يا صاحبي انك لعيب والله، انك لعيب لعيب لعيب، بتفش القلب. ايه والله والله لعيب. الله الله والله لعيب والله. والله من احلى الفيديوهات اللي شفتها بتقديم ال clan. يسعد يي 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 يي. الو الو. يا الله يا الله، شو هاد؟ افتح عينك. شو هاد؟ الله هكر اخي هذا موت. يا عمري. Thank you. I love you brother. Yes. Oh. From another mother. بلش يبين، بلش يبين. معلم معلم هذا مو طبيعي هذا اللاعب. بده يشيله من الشباك يا زلمه، بده يشيله. بالله مو طبيعي. شلون هيك؟ والله شككني بحالي يا زلمه. انا ما شفت هيك لاعب من قبل الصراحه. لا غريب، لعبه كله بكات، ما بيلعب غير بكات. هيك هيك طلع يا الله، سحب شالهم خلصوا، شالوا بعده. جيبوا جيبوا كمان squad. يا الله يا الله يا الله يا الله على الرواق. سعد دينك يا الله على الرواق يا زلمه، على الرواق ولو على الرواق اللي انت فيه وعلى الرواق اللي خليتنا نحن فيه. ما يخلص الفيديو والله. لا تكونوا بخيلين جماعة اللي بيلعبوا بهالطريقة، لا تكونوا بخيلين. على الأصلي ورجونا لعبكم هيك. والله يا ريت ما يخلص الفيديو والله. ما فتح scope. يا الله سعد دينو. تفضل. دول جماعة ال hold. برمنة من هون ما بتصير. لماذا ما بعرف. والله اللي قدامه ما صابه، ما صابه لك، ما صابه خصمه والله ما صابوه. يا عمري انا، يا عمري يسعد دينك على هيك فيديو. يعطيك الف عافية والله. والله شكرا لك انك رجعت قدمت فيديو تاني. معلم هذا ما فيك تحكي عليه شيء. عدلنا مزاج ال live كله. والله الله يعطيك العافية ويسلم ايديك ويرزقك، وشكرا شكرا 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 من كل قلبي على هيك فيديو، لانه هذا الفيديو يعني دعم، دعم نظامي، دعم بكل ما تعنيه الكلمة من معنى، دعم معنويات، دعم سندويشة بدك تلفها بتدعمها هيك بتعبيها، هذا هيك معلم عبانا هذا. عطى مثال لكثير عالم قد انه في لعب وفي عالم بيلعبوا ضدك لعيبه وفي.